اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جبت لكم غوسات اللي تحبوها كاع، اللي هي لي سابلي على كريم دو سيترون. دوك نوري لكم المقادير، ما راهمش بزاف على كل حال. عندي دو جون دوف، هاوليك. عندي هكا اون ولا دو بانسي تاع لافاني. عندي 200 غرام de margarine et 50 grammes d'huile. يسمى نحو 50 غرام من 200 غرام زيدوها زيت. فوالا دوك نديرها هنايا. فوالا فوالا عندي هادو، وعندي 100 غرام دو سكر غلاس. 100 غرام دو سكر غلاس واش نديرلو؟ دوك نوري لكم حاجه. شوفوا، انا عندي 100 غرام دو سكر غلاس، هاوليك. ندير 100 غرام بصح نحي اون كويير. شوفوا، نحو اون كويير ماشي معمره بزاف من 100 غرام. دوك نقول لكم علاه. يعني درت 100 غرام تاع السكر غلاس، وهذيك لا كويير نغومبلاسيها بأون كويير تاع فلون فاني. علاش انا قلت لكم باللي بالك دوك تضحكوا؟ باسكو انا نحب الريسكي، نحب الغيسك، باش ما نديرش لا لوفور اللي تخسر لي خطرات، تخسر لا فورم تاع لي صابلي. انا جو بريفير ندير اون كويير دو فلون فاني. الحاله الحبه ما تتخسرش بصح تجي داخل في شيشه كيما نقولوا تتنفس. هذا ما كان. دوك نخلطهم، وعندي 75 غرام تاع مايزينا، والباقي فرينه. هذا ما كان. ودوك نزيد تاني بتيت بانسي سال ونخلط هادوما، ومن بعد نولي لكم. هاوليك راني خلطتها، نتوما تعرفوا كاع لي صابلي. هايليك ولات ان جور دو كريم، وهذيك السكر اللي في الفلون راني نحس فيه بلي داب. فوالا ندير اون بون بانسي تاع زيت دو سيترون. فوالا ندير المايزينا تاعي. فوالا ونبدا نلم بالفرينه. فوالا حتى نلم لاباط. هايديك لاباط تاعنا، هايليك شوفوها. هايليك نديرها في ان ساشيت كونجيلاسيون، ماشي مشروط نديرو توجور بابي فيلم. خليها تريح واحد يا ربي ميم با نص ساعه، ميم با نص ساعه، واحد 15 مينوت في فريجيدير سي سوفيزون. هاوليك انا شوفوا واش راني ندير. راني درت بهذيك لا ناب هذيك تاع سيليكون اللي فيها الورد، راني ندير لومبرينت تاعها فوق لاباط هكا باش تجي حاجه شابه. ودوك نوريها لكم. فوالا فوالا نورمالمون هكا صافا. فوالا زيد لها خطره منا. فوالا نحيها غير بشويه. شوفوا شوفوا الله يبارك، ما تزيروش، غير بشويه بشويه بشويه. في هاد الحاجات لازم تكون عندكم لا باسيونس. هايليك لا نابري قلت لكم عليها. هايليك هي ذا تنباع في الحوانت، خرجت بون جديده مي صافا، كاين اللي شراو منها. ونعطيكم ميم البري تاعها، راهي دير 100 000 نورمالمون. انا شريتها في الجزائر 100 000، مي بالك في جهه اخرى تسيبوها اقل. نبدا نقطع لي زومبورط بياس. انا حبيت اليوم ندير هذا تاع لي باركيت اوفال. فوالا ديروا هكا الفرينه زعما غير باش تتفاداو برك، ونبدا نقطع.
فوالا كي نقطعهم كاع نديرهم في البلا اللي يروح للكوشه بيان سور بالبابي سولفيريزي. طيبوهم كيما كاع تعرفوا كيفاش يطيبوا لي صابلي. ندير اون كونتيتي هكذاك اون كونتيتي متقوبي، من بعد نوري لكم كيفاش نديروا لا ديكوراسيون. هاوليك انا ولينا لكم هامليك لي صابلي تاوعي طابو بردو. درت لهم كونفيتور تاع سيترون ابان هكا. هذه اللي درت لكم بها لي فيغين تاع طارطو سيترون ريفيزيتي. واش ندير فوقها؟ نديرو هادو تاعهم. شوفوا اللي كان جا فيهم هذوك لي زامبرانت تاع الورد، درت لهم سكر غلاس من الفوق بشويه تاع لافاني تاع الغبره. انا هكا ندير فوالا. حطوهم فوالا هكا. نحكم لا كريم والسيترون اللي درتها لكم في لي فيغين تاع طارطو سيترون توجور تاع اللي درتها لكم بلا بيض، ونعمر هادوما. نرفد باش نوري لكم ونعمر هذه هكا هكا. نعمروا هذاك لو تخوب كاع فوالا. نزيد لهذه. هذه سي اون كريم نو با راتي. تقدروا ديروا بها بزاف حاجات. عندي هنايا شوفوا واش درت هنا. درت تاع الطلابيط كيما نديرو تاع العرايش. هاوليك سكر غلاس، شويه ما زهر، شويه ما، وكيما نقولوا واحد المغرفه تاع قهوه تاع ان بلون دوف. نخلطها نورمال كيما راح ندير كلاصاج. وشنو نديرو؟ ثقيل. نديرو ثقيل وندير شوفوا اون دوي من التحت اللي تكون صغيره. مانيش عارفه الا تصيبوا هكا عندكم، مي اللي عندكم ماذا به. سينون انا حندير هادوما. ما حبيتش ندير لي فلور تاع لا باتا سكر ولا لي فلور لي ترمى ولا عقاش. انا حبيت الواحد كي ياكل يصيب كلش طري على حساب لي صابلي. بصح معليش الا ما عندكمش هاد لا بتيت دوي، شوفوا كيفاش ديروا لي بتيت غوزاس ولا لي بتيت فلور. المهم انايا باش نوري لكم درت بهم دي غوزاس هنايا. هاي ليك. ومن بعد هذا طلع شويه ينشف، وما ما ينشفش راه فوق لا كريم فوالا. الا تساعفوا بيان سور، ما كانش حتى حاجه تجيب لا مساعفه فوالا. عندي لا كريم هذه والسيترون تاني. درت اون بتيت كونتيتي في اون دوي واحد اخرى، اون بوشا دوي بلوتو واحد اخرى اللي درت لها التقبه تاعها فريمون رقيقه باش ندير هذاك كيما نقولوا الوسط تاع الورده فوالا. هذاك لو بتي بوطون تاع لا فلور. دوك نزيد ندير لكم هديه. وانا عطيتكم اقتراح برك كل وحده دير كيما تحب فوالا. مهم حاجه كيما تخلطوش فيها بزاف ولا ما تكتروش الالوان تجي روعه. هذيك دوك نوري لكم لي صابلي تاوعي فوالا. هامليك لي صابلي تاوعي. شوفوا شحال شابين لي صابلي على كريم او سيترون اللي كنت درت لكم بهم. تصيبوهم في الفيديو تاع لي فيغين طارطو سيترون ريفيزيتي فوالا. حاجه شابه ما تديش بزاف صوالح، ما تديش بزاف وقت فوالا. ها شوفوا شحال شابين هادو هما. عجبو الفيديو يشترك في القناه، يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجام لي كومونتير بوركوا با. والى الملتقى ان شاء الله في اون غوسيت تاني شابه وخفيفه هكا. وسلام.